اهلا بكم في مطبخ مني منوش. معايا اسعار الفاكهة في السوق بتاريخ 27/10. برضو في السوق مش في المحلات. المانجا ب25، والتفاح ما بين 20 و15 و12، والموز ب8 جنيه، والرمان ب5، والجوافة ب5، والعنب ب7 جنيه، والبرتقال 5 جنيه، والاستفندي نزل برضو ب6 جنيه ونص، والبلح ب10 جنيه، والكمثرى ب12 جنيه. دول اللي انا شفتهم في السوق، وان شاء الله كل يوم برضو اصور لكم الاسعار. انتظروني في فيديو جديد. مع السلامة.